Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Alors, cette vidéo, درتها باش نعرفكم على le métier que j'exerce. تندير انا معالجه بالتنويم بالايحاء. كاينين بزاف الناس ما تعرفوش اصلا واش كاين هاد لو ميتي واش كاينين بزاف اوسي كاينه واحد الناس اوسي اللي عارفينه غلط وكاينين بعض الناس قلال ils sont peu اللي عارفين سكو سي ريالمون. دونك انا جيت اليوم باش نفسر لكم سكو سي ريالمون سكو سي. الوغ بغيت نقول لكم بان ديجا هذاك ليتا ديبنوز هو واحد الحاله اللي طبيعيه اللي كيعيشها اي واحد فينا. تخيلوا معايا، غير تفكروا ماشي تتخيلوا، تفكروا معايا منين تتكونوا فايقين في الصباح. انت تكون فايق في الصباح، يلا حليتي عينيك، تصور انت يلا حليتي عينيك، جا عندك شي واحد قال لك قول لي فين درتي السوارت البارح، واش غتقدر تجاوبو؟ بيان سور ما تقدرش تجاوبو. ولكن اللي جينا نقولوا لك واش كنتي ناعس تقول لي لا ما كنتش ناعس، ونقول لك واش كنتي فايق تقول لي لا ما كنتش فايق. اي واش كنتي دون ان ايتا موديفيي دو كونسيونس. دونك انت ما كنتي لا هنا لا لهيه. اوكي، انا نعطيكم مثال اخر. بحال دابا تتقراو اون هيستوار، تتقراو واحد الكتاب ولا كتفرجوا في واحد الفيلم، واحد المسلسل عجبكم وانتوما فوزيت ابسوربين هذاك الفيلم تتفرجوا فيه، زعما واحد الوقيته راه تقدر تلقى راسك اصلا تتبكي. ولكن اش نقدر اش نقولوا بان كنتي في ان ايتا موديفي، حيت يقدر ان في هذيك الوقيته انت تتفرج يجي عندك شي حد ويهضر معاك وانت كاع ما سمعتيه، ومنين يكمل الفيلم يقول لك راه نهضر سمعت، تقول ليه وانا راه كاع ما سمعتك اصلا. دونك تو ايتي ايسي اي تو نيتي با بحال هنا ما هنا. منين تكون تسوق لا فواتور ديالك وتتكون تتهضر مع هذاك اللي حداك، ا مومون دوني تتهضروا ا مومون دوني تلقى راسك وصلتي فين باغي تمشي، وشكون اللي داك؟ راه سي طون انكونسيون اللي داك. نعطيكم مثال اخر. بعض الخطرات تلقاي راسك جيتي ومضروبه فيك لو بلو وتتقول ضربت كاع ما حسيت براسي، وقتاش ضربت؟ ايوا فين كان عقلك هذيك الساعه؟ tu étais dans un état modifié de conscience. هذاك هو l'état modifié de conscience حنا تنقول ليه l'état hypnotique. داكوغ اوكي. دونك هذه حاجه ثانيه ان نعرفوا بان اللاوعي ديالكم راه اي حاجه تنديروها في الحياه راه تنديروها بطريقه غير واعيه. انت تتمشى منين تتهضر منين، بعض الخطرات كاينين بزاف الناس دايوغ الناس اللي تيجيو عندي راه تيجيو عندي حيت عندهم تيحسوا بان شي حاجه خارجيه، واحد القوه خارجيه هي اللي غيد، هي اللي تتخليهم تدفعهم انهم يديروا واحد لي كومبورتمون، انهم يتعاملوا بواحد التعامل اللي هما ملي تيجلسوا تيكون مرتي يقول لك انا ما بغيتش نتعامل هكا، انا ما بغيتش ندير. دونك دوكو راه اللاوعي هو اللي كيقود لك الحياه ديالك. راه عرفوا بان اي حاجه تقريبا تديروها الطريقه كي تتخموا، الطريقه كي تتهضروا تديروها بطريقه غير واعيه. دونك حنايا تنحاولوا ان في لي سيونس ديبنوز تنحاولوا ان نوعيوك انك تبدا حاضر نفسك وحاضر راسك اش تقول واش تدير. دونك اوكي. قلت لكم الوغ حنايا فاش الواحد تيجي عندنا اللاوعي هو الخزان تاع كاع الكفاءات والقدرات والامكانيات ديالك اللاواعيه. دونك انت الواحد فاش تيجي عندي اول حاجه بعدا تنجلسوا سور لو بيرو ياك، تنهضروا تنقول لي زعما شنو هو الهدف ديالك، فين باغي تمشي، اش فين باغي توصل. حيت حنا نوتر ثيرابي الي اورينتي فيغ لا سوليوشن، الحل. ما تنشوفوش المشاكل اللي بزاف الناس تيصحاب لهم واش حنايا تنبداو نجبدوا لهم مشاكل ونجبدوا نو. انا حيت انا جو سوي ثيرابيوت، انا ماشي محلله نفسانيه ولا ما نقدرش نهضر على دوك لي سبيساليتي باسكو ما قريتهمش وما عارفاهمش. انا تهضر مع سبيساليتي انا كي لا ثيرابي بار ليبنوز، تنشوفوا الحل. تجي عندي تنقول لك فين باغي تمشي، بحال عاد تركب في واحد الطاكسي، لا ركبتي في الطاكسي خصك تقول لي فين باغي يديك. ما تقدرش تقول لي لا ما دينيش لعين الدياب، لا ما دينيش للبحر، لا ما دينيش، لا خصك تقول لي فين باغي يديك وهو غادي عارف الطريق فين غادي يوصلك. دونك دوكو اوني اورينتي فيغ لا سوليوشن. داكشي علاش لا ثيرابي الي بريف قصيره دغيا كنتوصل للهدف ديالك. دونك كيف قلت لكم ان اللاوعي هو الخزان تاع كاع الكفاءات والقدرات والامكانيات ديالك. دونك الواحد فاش تيجي عندي هنا وتيقول لي بغيت تكون عندي ثقه في نفسي وبغيت نوصل لهاد البلاصه ولا بغيت نوصل هاد المرتبه، ملي تنقول ليه وي سي بوسيبل اي تو صار ماشي
تنجبد داكشي من دماغي ولا تنتفلى عليه. نو، انا جو سي تري بيان كو هذاكشي كامل عنده في الداخل ديالو. عندنا خزان خطير خطير إليميتي، عندنا واحد القوه خارقه لداخل ديالنا. مي مالوغوزمون ديما اون شيرش تنقلبوا على الحلول في الخارج، الوغ كو الحلول كامل لداخل ديالنا. دونك حنايا فاش هادشي كيف قلت لكم ان ايتا موديفي دو كونسيونس، هو واحد الحاله طبيعيه تعيش اي واحد، راه قلتها لكم فسرت لكم في الاول. دونك الواحد فاش تيجي عندي ديجا بعدا اون بروميير طون في البيرو تنهضروا وداكشي وتنديروا واحد تنديروا لو ريكادراج. لا جيتو دخلتو سور ما باج تشوفني اشاك فوا جو بوست دي شوز، هادوك هما لي ريكادراج اللي تنديروا انا. جو لي بارطاج افيك فو. دونك اون ريكادر لا بيرسون. بحال باش تقول لي لا كان عليه يهضر معايا بهذه الطريقه، تنقول له شكون اللي قال لك كان عليه؟ فين كاينه هذه القضيه؟ حيت عندنا كلشي عندنا موروث في دماغنا، عندنا غير افكار وارثينها وما تنطبقوها، بحال ان بروغرام خشاو فينا وحنايا تنطبقوه. ما بقيناش محتاجين لشي حد يقول لنا خشاو فينا البروغرام، رجعنا بحالكم دي روبو. انا تردك واعيه، لا انايا كل واحد حر. المهم بلاش ما ندخلوش بزاف في هاد الحيتيات باسكو سي عميق بزاف. حنا هذيك ليطاب تنسمعوا الركادراج. من بعد عاد تندوزو ليطاب الثانيه هي ليبنوز. ليبنوز هي حاله استرخاء تو سامبلومون، بحال ان ماساج ريلاكسون. غير انا بلا بويسونس دو مي بارول دو مي مو جاريف انني نرخي لا بيرسون. تنبقى نقول لها حيت جينيرالمون حنا الانسان il est là موجود بالجسد ديالو il est là مي دماغه il est ailleurs. وهذا هو اللي تيخلق هذاك الخلل ولونغواس ولونكسيتي. ما عمرنا ما تنعيشوا الحاضر، تنعيش ايسي. مون كور il est là، الجسد ديالي انا هنا ودماغي معاه. فهمتوني؟ دونك جيسبر كو تكونوا فهمتوني. اللي ما فهمتونيش كتبوا لي دي ميساج دي كيسيون، يا با دو سوسي. نحاول ملي يكون عندي وقيته نجاوبكم عليهم. دونك حنا في هذاك ليطا موديفي دو كونسيونس تنحاولوا ان نردوك لو كور ديالك، ما تيبقاش دماغك ايور. تنقول لك حس بصبيعه رجلك، حس بطون كور باردون، حس بالتنفس ديالك وداك. وبهذه الطريقه ملي تردك لو كور ديالك ما تيبقاش دماغك ايور، تترخى فريمون. سي ان ايتا تري اغريابل، تكون مغمض عينيك اي تو سا. وفي هذيك الساعه فاش تترخى، هذيك الساعه هي فاش حنايا اون اكسيد اللاوعي ديالك. وفاش اون اكسيد اللاوعي ديالك ديك الساعه تبداو نديروا الايحاءات. هذاك الشيء يسموه التنويم الايحائي. الايحاءات هو سي ان مو تكنيك، هما لي سوجيستيون، هما بحال قلتي هذوك القناعات الايجابيه اللي غيخليوك تزيد القدام. تنبقى نقولهم لك ولا بيرسون. الانسان اللي هو اون ايتا ديبنوز راه ما تيهضرش، انا اللي كنهضر، هو تيبقى غير تصنت. دونك تيبقى يتصنت باغ لا سويت نديرو لو ريفاي. وهو في هذيك اللحظه راه تيشعر وتيسمع، ولا دق شي حد راه يسمعو، ولا اصلا ما عجبوش الحال راه يقدر يقول لي صافي ستوب اون اغيت. دونك تتكون في كامل الوعي ديالك. بالعكس هذيك الساعه هي تتكون كامل الوعي ديالك، حيت قلت لكم اصلا فاش تجي عندي راه تجي عندي باسكو كاينين شي حوايج خارجيه هما تيسيطروا عليك. تنجي انا تنخليك انت هو القائد المركبه، انت هو اللي tu contrôles نفسك. Donc sur ce, j'espère que فتكم واحد شويه. Et puis voilà, si vous avez des questions, انا je vais essayer parce que c'est vrai que je suis un petit peu مع الوقت شويه مضايقني. غادي نحاول انني نجاوبكم، ولا انني نقبض كاع دوك لي كيسيون ندير اون فيديو نجاوبكم، ولا même un live si vous voulez. Donc sur ce, je vous souhaite une très bonne journée, à très très vite. Bye bye.